سلمت قلبي يا ربي لتغسله، رفعته لك من خوفي فأنت له. تعبت مني فكم أسرفت أتعبه، وعدت نحوك منهوكا لتحمله. الذنب يثقله والعشق يحرق. السلام عليكم ورحمة الله اخوات، نتمنى ان شاء الله تكون اموركم هانيه واحوالكم طيبه. جيتكم فيديو جديد، بغيت ندير هذا الرايب، هذا كيجي زوين بزاف، الرايب ديالي المعتمد في شهر رمضان وبلا رمضان، بدون طياب ولا فران، بلا ما تحتاجوا لا طيبوه ولا فران، فقط في الخلاط الكهربائي، وكيجي زوين بزاف. شوفوا معايا القوام ديالو كيفاش جا، تابعوا معايا البنات المقادير والطريقة ديال التحضير بلا ما نطول عليكم la vidéo. تابعوا معايا الفيديو حتى الاخر وشكرا لكم بزاف، ما تنساونيش من ال like ديالكم. يلا نبداو. كناخذ خلاط كنضيف فيه 3 معالق ديال سكر حبوب، كي كتشوفوا معايا عندي 3 معالق ديال سكر سنيده، غنضيف معاه نصف sachet ديال منسم vanille، ممكن الاستغناء عليه، هاد vanille ممكن تستغناو عليه، انا بقى لي داك شوية درتو. غنضيف واحد دانون مذاق ديال ال vanille، ديروا مذاق vanille ولا مذاق الحامض دانون. هاد الياغورت هذا ممكن تزيدوا جوج فرماجات، انا ما كنديرش فيه الفرماج، كندير غير دانون والسكر. كندير ربع كاس ديال عصير الحامض كي كتشوفوا معايا، يعني حمضه وحده. كنضيف هاد الحليب هذا، كنطحن مزيان البنات هاد العناصر كلها كي كتشوفوا معايا. المهم نطحنهم تقريبا 2 دقائق تيطحن ليا مزيان. شوفوا معايا راه كيتكلل direct، كيوجد في ساعة. يا البنات راه تقلبت لي التليفون، نسيت ما قلبتها في هاد اللقطة هادي. شوفوا معايا ما شاء الله راه كيجي زوين بزاف، كيجي رائع. المهم غنديرو هنايا في هاد الكؤوس هذا، غنديرو في هاد الكؤوس وغنغطيه بالسلوفان وندخلو للثلاجه، راه كيوجد في نصف ساعة. ها نتوما دايرين الرايب بلا تماره بلا عذاب، وكيجي زوين المذاق ديالو رائع. نتمنى ان شاء الله يعجبكم la vidéo البنات، واللي ما عمرها جربت هذا الرايب تنوض تجربو، راه كيجي زوين بزاف. ممكن تضاعفوا الكمية، حنا غير جوج ديال الناس اكتفيت بهاد نصف لتر ديال الحليب، يعني تبارك الله خرج لي 4 ديال الكؤوس. ها هو الاخوات هذا الرايب هذا، المهم راه دازت عليه نصف ساعة تقريبا. شوفوا معايا كيفاش جا الشكل ديالو، ما شاء الله تبارك الله. صدقوني راه كيجي زوين، داك الحامض كيتستال تحت، سبحان الله. غادي نشوفوا الحامض كيفاش تستال تحت والرايب تيبقى الفوق. ممكن تخلطوه وتشربوه مع داك الحامض، ممكن تشربوه هكاك وتخليو الحامض لتحت، المهم لكم الاختيار. صدقوني راه رايب كيجي رائع جدا. في امان الله وحفظه، نلتقي في فيديو اخر ان شاء الله ان قدر الله لنا البقاء. السلام عليكم ورحمة الله، وتقبل الله منا ومنكم صالح الاعمال. السلام عليكم ورحمة الله.